سلام سلام البنات اللي بحالي واللي ما كيحملوش ينقيو الدجاج بحالي. بيم هاد المرة لقى لينا الحل، جاب لينا دجاجه واجدة. البنات اللي مجربينها واش تنصحونا بها ولا لا؟ دجاجه مقاده مصاوبه ودايره 74 درهم الكيلو. وكاينين حتى هاد القطع الصغيرة ديال الكراب اللي كيجيو مغلفين ومقرمشين 250 غرام، الثمن ديالها 19.90 سنتيم. وكاينين حتى هاد القطع ديال الدجاج اللي كيكون مطحون على شكل دوائر مغلفين بطبقه مقرمشه، كانوا دايرين فيهم عرض، الثمن الاصلي ديالهم 74.90، كانوا دايرين لهم غير 64.90. وكاينين حتى هاد النوغيت ديال الدجاج فيها من 13 حتى ل 15 قطعه، الثمن ديال 22.90. دابا اجيو نشوفوا ال petit pain chocolat، كانوا دايرين فيها عرض لمدة 4 ايام، الثمن 15.90 بلاصة 21.90. وكاين حتى الشكل الثاني الثمن ديالو كان 17.90، في العرض ديال 4 ايام كانوا ردوها ب 12.90. وعندنا حتى هادو هما واحد ال mix ديال الدجاج على شكل مثلثات، فيهم شوية ديال الفرomاج وشوية ديال ال charcuterie. كاين حتى هاد ستيك ديال الدجاج اللي الثمن ديالو غير 6 درهم فاصلة 90 سنتيم، صراحة ثمنه مناسب مقارنة مع الجودة ديالو. واللي مجرب شي حاجة من هاد المنتوجات ما تنساوش خليونا الاراء ديالكم وكيف كيجيوكم الاثمنه مقارنة مع الجودة. السلام عليكم ونتلاقاو في الفيديو الجاي.